اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. مرحبا بكم الناس الكل، تقبل الله صلاتكم وطاعتكم بشفع عشاكم. وربي يعينكم كما يعيني انا على التعب. بالله العظيم الواحد باللي يحل عوينته وهو يجاهد الليل ونهار، الواحد ما يقعدش بالكل. الحمد لله يا ربي على صحة البدن وضوء بصرك. هيك الواحد ايش يقول. انا كملنا عشانا، سقدنا سيدي الشيخ لخدمته، ربي يعينه وان شاء الله وربي يفتح عليه ويرزقه ويجري ان شاء الله قسمه. رجل توتو عطيته دواه وعطيته كويس حليب وكعيبه ياغورت وشد مطيرح ويتفرج على الخطة مع الباب. وانا هاني نكمل ليه ونمشي نطلق سويقاتي. قبل هذا يلزمني قعدت نخمم شنو غدوه الحي كان عشنا باش نطيب. شنو غدوه الحي؟ انا عندي منديل خذيته من عند الجزار، منديل علوش خذيته من عند الجزار. نحب نعمله بال دواره اما باللحم المفروم. تعرفوهاش هذه؟ هذا طبلبيس سماره. باش نعمل دواره باللحم المفروم. نعمل الخضرة، ما نعملش برشا خضرة، نعمل شوية خضرة، نعمل معدنوس، نعمل طريف كبده. هذوما كريبعات المفروم، تعرفوني نثلجهم كريبعات. هذا هي المنديل. نعمل اللحم المفروم، نعمل عليه شوية سلق، شوية معدنوس، بصل اخضر، نحط فيه ويده جلبانه. يجي بنين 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 على الاخر. ونفوحوا ونريقلو ونعناع وفاح ودنيتو، نعملو هكا عصيبنات صغيرات. نعمل شوية بالبرغل، نعمل شوية بالكسكسي، نعمل شوية بالخبز. راني حضرتهم هونيه، الجلبانه نجبدها غدوه الحي ان شاء الله. حضرتهم وخليتهم هوني. نرجع توا هذايا المفروم اللي تلا انا نحطه هكا في الصندوق، نرجعه لل congélateur هكايا كيف من هو، نرجعه لل congélateur. وغدوه الحي الصباح نقوم نقطع ونحضر ونريقل ونعصبن الدواره. اشرف يحب يموت عليها الدواره باللحم المفروم، بنينه. لو كان حتى تجربوها راهي بنينه بنينه برشا. اشرف يحب، وانا نعملها بالمفروم خاطر التوتو سنينات وما عندوش زريصه، هاكا يلقاها بالمفروم سهلة ياكلها حتى يشبع. اللهم صل وسلم.